راه التوني ديال روبرتو كارلوس. روبرتو كارلوس كان قساو، راه شنو نديرو ليه؟ نتنمروا عليه déclaré بينا شاوا. التوني راه جابوا لي بيكي cadeau، قال لي يا ودي هذا راه عطاه ليك روبرتو كارلوس وعجبو بينالتي اللي درتي في باري. وانا داك انا يلا جبتو من الشانطه، اش غنديرو روبرتو كارلوس؟ هو هكاك، اش غنديرو ليه؟ هو قصيور، انا كبير ما شاء الله. ايديكم. مرحبا بهم والف مرحبا بهم. وصلت لي هاد المقله هادي، طلق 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 ميوس ما عجباتش. كونوا شوية وحاولوا ما تعصبونيش الدراري، حيت كاين شي حوايج ما كنبغيش نقولهم والدولة عارفاهم. انا الصباح فاش كنت غادي للخدمة، تصوروا معايا 7 شهور وانا خدام، ولا شي 6 شهور ولا 5 شهور، هذاك يقولوا لي قلتي اكثر 4 شهور. عرفتي راه كاين الشتا، انا راه عاقل، راه كاين الشتا فاش كنت خدام، دابا راه الصيف وباقي خدام. الصباح دابا الصراحة زين، صليت الفجر، نعست، فقت من مع 9، دوشت ما بارد، صليت الصبح، تميت غادي هابط في الدروج وانا نطيح. المهم المصابة صاحبي، سبحان الله العلي العظيم، ويا رجلي ويتنفخ ليا وانا نقول لهم المصاب وبلادي ما غادي. مشيت نخدم، مني بديت مشيت خدام رجلي ويا تنفخ، حسيت من la mâchoire ديال رجلي ماشي هادي. وانا طلبت الاذن من سعادة المدير ومن سعادة ال sécurité، قلت لهم بجوج، قلت لهم بانني راه نجي نشوفوا هايا، والله ما كديت نمشي عند الطبيب. والدار قالوا لي نجيبوك الطبيب، قلت لهم لا، قلت لهم ماني قربت نموت، ماني مارادونا، حيت انا ضد هادشي ديال تجيبوا لي طبيب، ماني انا شكون، انا ميخي ديال الخلا، نمشي نشد الصف انا مني من الناس. كنا نحلموا بعد العقوبات البديلة الحمد لله اللي في بلادنا، شكرا الوهبي حيت تسرع علينا، كنا نحلموا والله الا رجلي منفوخه وغدا غنمشي نخدم، حيت كنا هزا الكارطون خدام مع الدولة. راه عمر شي واحد راه سولني قبيلة واحد ضربته بكروشيه، قلت لها هذيك راشي جيبها في راسك، انا خدام مع الدولة. عرفتي علاش؟ ما خاصك تسولني مع من خدام، قلت لي مع الدولة، هو بغى يدخل يخرج في الهضرة. تسامحنا وخلص عليه قهوة، هادشي خاوي. ولكن انا والله العظيم تخدام مع الدولة دابا، اقسم بالله شي داك الكارطون اللي كنهزو، عرفتي اش فيه؟ في ارشيفات ديال المجرمين في العادة. راه صاحبي في ما خصنيش نقول هادشي دابا، يحولوني 100%. هذيك النهار دويت على الجماعة حولوني، دابا غندوي على العادة غيحولوني مزيان اللي حولوني. ديك النهار بان لي حنش شماس، عرفتي شنو هي يضربني حنش نموت لكم شما، الجميع سكتنا، ما مت الجميع سكتنا، مالو قتلو حنش يلا وبغا نضبو كاس العالم، والله الا بان لي حنش حولوني من العادة. توش كنقول ما عجباتك امنيتي شي نهاريات قسما بالله نخلي في هذه الارض. ضربي دابا نيت خذي راسك. عرفتي قبيلة نعس واحد النعسه، علاش كتشوفوني en forme؟ 3 المخدات كانوا عندي، ما كنبغيش نعس في الناموسيه، كنبغي نعس لتحت في la gare. 3 المخدات قولوا لي اش طرا لي، عرقوا بالريوق، نعس واحد النعسه مع كنت مهرس في رجلي، ماشي مهرس، غدا غنمشي نخدم غنفدو عا منفوخه ليا الشوفيه و les ligaments غنمشي وترعبتي المخدات بثلاثة ريق شوماس، واحد النعسه ديال الهبل ديال الميريكان والريوقه صح. ما عرفتش اش شربت قبل، شربت مونادا ما عرفتش سميتها والريوق. تتصور معايا كندير هاد المخدة، ودابا معانا عزيز عليا ندير مخده هنا ومخده نعنقها زعما جنة ومخده نديرها بين رجليا. تصور معايا كتعرض ليا هاد المخدة اللي موسد، كنجيب هاد المخدة كنحولها كنديها هنا شوية، كنجيب هاد المخدة بثلاثة عرقو. عرفتي مع شنط مع 9 قد ديال العشية، خويش عليا ما بارد وانا حتى واحد ما يقد عليا دابا. غا هنا في الانترنت كاين شي حاجة. دا يا ويلي. شوف. كرمتو. يلا وخلينا حطينا. وقولي مرحبا بالضياف. مرحبا بكم، مرحبا جمال. الدراري تعقلوا على ميسي فاش شافني شريت فريق، هو شريت هو فريق. ميسي انا مشى عندك فريق اليوم، وانا دابا انا اللي بالك. صاحبي خصهم يخلوني نخدم هنا، خطير خطير خطير، خصهم يخلوني نخدم. عرفتي انا مشيت دوزيت على شي حاجة هنا صاحبي خلا دار على الشمه. لا بغيت، ولكن لا بغيت نصنع منها زعما شي حاجة خطير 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 خطير. شي لا مت انا وما استافدوش مني والله حتى غيضيعوا العالم. انا ما كندويش هنا شي واحد ما يجيو يسالوني، كندوي على العالم. والله العظيم لا غيضيعوا. خطير انا. مرحبا بالسي جمال. مرحبا اخويا. ولا حنا اللي بقينا، انا اللي بقيت اقسم بالله. وما كنبغيوش نقولوا شي هضره. كنت باغي نشري موتور، سولت ياسين، بان لي واحد الموتور في واحد الريل فكري في انستغرام، واحد الموتور عجبني، وانا نقول لياسين اللي حط لي داك الريل فكري، قلت ليه شوف لي هذا الموتور شحال داير، هو يقول لي داير 17 مليون. انا شحال كانت عندي؟ 9 مليون. لا دابا اللي عطا الله عطاه، ودابا اللي عندي دابا 9 مليون شوية. باغي نشري داك الموتور، ولكن انا drogado غنموت. عرفت راسي داك الموتور اللي شريتو غنموت. وسبحان الله بقيت نقول اليوم غدا اليوم غدا. دابا عرفتي شحال باقي عندي؟ 1,020,000. انا دابا حشومه دابا تصور زيدان دابا يسمع هاد الهضرة، زيدان راه عاد كيشبعني، تصور يسمع بانني عندي مليون مغربية، 1,020,000، والحمد لله. عرفتي اش يقول؟ هذا خطير. عرفتي اش عطيت منها؟ عطيت من البيل عقاد 2 مليون. دابا بلا عقاد مسكين كيبني في واحد الدار في 3 رسانه، بلا عقاد باش كيعجبني مرضي مو يمشو، مع مرضي مو يمشو، والحمد لله كيعطيها. انا كنشوف انا بحال كريستيانو في اخر ندوه، يكفيني غنشوفك نعقل عليك انت شكون، نعرفك انت شكون. انا عطاني الله عز وجل واحد النظرة ديال الصقر، حيت انا راه مغربي ولكن 6% اصول عراقية، حيت جدي الحاج سليمان كان مشى للعراق، وجدي الحاج غالب مشاو للعراق، وانا راه دوزت عامين في العراق، وراه عندي التصويره في القصر ديال صدام مع صدام حسين وانا باقي صغير. اقسم بالله ما باغي اللوحة في الانترنت، لحتها كنت متهور شحال هادي، اما دابا والله ما باغي اللوحة. عندي تصويره مع صدام حسين وانا باقي صغير وما حولش بحال بيدري دابا، ما حولش، عفريت خطير خطير، ولابس لابس جلابه مغربية. خصني اللوحة ماشي دابا خلي تمشي للبرتغال هذيك لايف راه حنا كنا مع صدام وهادي ندبر عليها. عرفتي اش ديروا نتوما؟ تسكتوا تجي قهوة كحلة ديالكم. المهم قبلوا علينا عندي يونس البغل قوت داكشي على قضية، يلاه قبلوا عليكم ما ويلي. خذ télécommande، خذ télécommande تاع ال clim. télécommande ديال ال clim. يلاه شوف عاودي لها والله العظيم لهاد المونديال كنت كنتمنى يديو المغرب كاس العالم. علاش؟ ماشي باش يفرح الشعب ولا باش سيدنا جلالة الملك الله يحفظه والله يشافيه لينا يعطي شي عفو شامل. هادشي علاش كنت انا كنشجع المغرب وكنبكي. عرفتي دابا راه باغي نشكي. غنشكي. ويلي اختي. دابا الضيف الا جا عندك بغيتي تكرميه تعطيه ال télécommande. اي هذا خير. جا شوف انت كتطق خير chargeur بالويفي. خير خير. طيب بقية يوصل الويفي، بقية ديال الويفي. دابا راه التلفازه فيها الويفي، دير فيها اللي بغيتي. لا في تليفونو. دير فيها اللي ايوا بغيتي. اختي السلام عليكم، كي دايرين بخير؟ سميه جات من السفر الله يمد. دير اللي بغيت، زعما راه هو اللي تشاريها. معايا قال لي جمال عيط لي وسيجي للطبيعة. شو بالك ديك الوقيفه ديال العام اللي رابح ب2-0، رابح بني ملال. والله الا مبرع السي جمال ديما حياتك كاملة وغير في مبرع. واحد الواد. عرفتي تلقى بريكه الدراري في اخباركم، راه اصعب حاجة تلقاها دابا هي بريكه. عرفتي شنو هي تلقى بريكه؟ تراك مرضي الله ومرضي الوالدين باش تلقى بريكه. انت عرفتي شنو هي توضر لك دابا؟ هما علاش سماوها بريكه؟ ما كتبركش، ما كتبركش بهاد القحبه، كتحط البريكه هنا ما كتعرفش وين كتلقاها، بهاد القحبه البريكه ما كتبركش. ولا مشيتي حتى لقيتي بريكه عرف راسك راك خطير. ان شاء الله بحول الله وديو معنا الفاميله والجميلة. لا مشينا الواد غيهرب. ناس المستوى علاش ما عندنا ناس متبعينا تما في ديك المنطقة. تلاقاو معاك. شنو سميتها؟ كندري الدراري كي جاكم التوني ديال روبرتو كارلوس بلا كذوب، والله العظيم ما كنبغي نلوح الجمال ديالي، او ماشي حنا كنعنيو بالجمال هادو ولا هادي، كنعنيو بالاجمال. يعني انت باش غتجي تلوح على واحد اللاعب الضعيف مسكين كيشوف قدر الله ما شاء فعل، غني فقير متوسط ما عندناش مشكل. التوني ديال روبرتو كارلوس وهو اللي ماركا بيه واحد ال coup franc على الريال على البارسا نهار داروا 4-2، نهار زيدان كيسحبها بالصح ضرب كره بالراس وهو يتهرس من نيفو. راه كنا دوينا معاه في هذا الموضوع فاش ولك انا وياه ساعة ونص، خطير انا. ودابا اللي كيقول لك بزازل ما بزازل، والله العظيم. راه هاد توني راه ديال روبرتو كارلوس، راه اش غنديرو معاه؟ هو راه هو اللي كان هكاك. حنا راه حنا صحاح، راه ماشي بزاز هادو، راه بواد راه صاحبي. اقسم بالله ولبس هولك هاد توني ولبس هولك، تيبان لك هولك عنده بزازل. اقسم بالله هادو يلبسهم دي برون، تيبان لك عنده بزازل. راه حنا احترمنا بيكي، صيفط لنا هاد ال cadeau وقلنا نلبسو هذيك. هذا ديال بزازل راه وقال ندير لكم الصافي الهرده، راه غنحيد الكاميرا ونبقى داوي بفمي حيت ما بقى. انتم اصلا تشديت على قبلكم ثلاث مرات اصاحبي، من الاخر اصاحبي انا غندور عليكم، غنولي نطلع عليكم انتوما. رخيوني يا صاحبي، رخيوني، رخي عليكم سيدي ربي يا صاحبي. شو سميتها؟ عيني افران. زاوية إفران. زاوية افران، تحية الناس زاوية افران. اللي محمدية ومحمدية بزاف. راه اللي ما جمعش كرو راه غيتربى. جمعوا كركم، راه ما بقاش الوقت بزاف، راه الصيف جا وما شريت jet ski، ما شريت بيويه، ما شريت ياماها. جمعوا كركم. انا المفاجاة في الحلقة الاخرى عندي، انا خدام على واحد البروباغندا واعرة ما نقولهاش. جوني مشيت محمدية انا نهارين. براهش ولا القحاب. مشينا تسالي. ديال هادو فين كيسكنوا هادو اللي كيخصوا الهضرة؟ ويلي واش الكورنيش كان زوين. هايلو لي بزاف. شوفي. امشي بدلت شولاد. بصح لا كان عندهم الحق، عندهم الحق. وفيها حتى الماكلة رخيصة. قالت لي باردة، الكرا رخيص، الماكلة رخيصة والماكله بنينه، وقالت لي الاجواء ديالها زوينة. يونس واقف وقفه ديال بوليغارد مصري نخنوخ. والكورنيش زوين، فين الناس كيلعبوا فين. وشوف مشات اختو. بغيت انا بغيت ان شاء الله، انا تحمقني جديدة، تحمقني هذاك اسفي. كنتو في عيد ميلاد نتوما، كنتو جيتو في عيد ميلاد. خوالي ال capitaine ال casque، ويلي خوالي ال casque ياسين. دابا حتى في فرنسا شنديرو؟ باش كنتو في عيد الميلاد. ودابا علاش ما شارجاوش الناس الصباح؟ واش اليوم يا خويا غيجيب des sous في السبرديله وفي اللباس؟ واش بحال عند محمديه؟ ولينا casque الدراري، الدراري خوالي casque. موت عليكم والناس ديال الجديدة. وشنو اخر؟ الجديدة هي زوينة. قنيطره. الناس ديالها الله مرابط. انا كاع كيعجبوني المدن، ولكن هادو بغيت نمشي. بغينا نسافروا هاد العام. يا ربي ونسي يجي جديدة، يا ربي ونسي يجي جديدة ويجي مع دي ستريم وندوي انا وياه ونتحاور انا وياه، واخا غير جوج دقائق، واخا غير جوج دقائق، وغنعطيه الاسئلة قبل وشرف ليا. ولا عرفتي شنو؟ بلاش يونس نعرض عليك الغدا ونتصور انا وياك تصوير. عرفت شنو هو يونس؟ يونس تصرفوا في ميريكان يعطيك رموك. يونس راه خطير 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 خطير، وما عرفتش انا وهمي علاش ما عياش يلعب الجوج. خطير يونس خطير، عنده الجيدو التيكواندو، لعب كورة، لعب كلشي، مشى خدم gendarme، كلشي ديالو يونس خطير خطير خطير. غيكون جا كيشرب الماء دابا في هاد اللقطة. يونس خطير، لا جا جديدة مرحبا به. ما عنديش مازاكون، تخاصمش مع مازاكون اقسم بالله. ما صار مجرد جا شي 3 ايام ولا يومين ما هضره كتجيب هضره. انا اصلا باسم مرسي فهمتي، عندكم مرسي تغلط لكم مع مرسي الرئيس اللي السيسي مدخلش ليه البراوات ديال السكر ديال الانسولين خلاه مات. حنا ما نهضروش على هادشي. عمرني ما نمشي لمصر، وعمرني ما غنمشي لمصر في حياتي، في حياتي. علاش؟ حيت مرسي كان مسكين باغي يدير واحد الحاجة زوينة، جا السيسي دخلو الحبس ومرسي كان تاق فيه خلاه في العسكر. اما كون كان شي واحد من غير مرسي غيحيدك من العسكر، كون كان شي ديكتاتور اللي ما باغيش يصلح مصر غيحيدك من العسكر، كيما درتي حتى الفيشاوي. بلا ما نهضروا فشي حوايج وبلا ما نهضروا فشي العباد ديال، كيما درتي حتى الشاف ديال العسكر ديالهم في مصر حيدتيه باش ما، حيت هو عارفك انت اش كدير وعارفك انت شكون. الله يرحم مرسي وفري بلاك ويند. ما عرفتش دابا مارادونا تا هو كان كيكون لاعب في نابولي. هادشي علاش عزيز عليا مارادونا، انا بحال مارادونا، انا توري وانا احسن من مارادونا. مارادونا ما تشدش 3 المرات، مارادونا تشد 3 المرات. كيما ديك النهار ما عاد بغاو يشدوه، ما عاد في كاتالونيا هو يهرب نابولي. عزيز عليا بلادي، ما عرفتش شنو يبارك في بلادك وحداك. الماء عرفتي اش حدايا؟ كرموس. قولوا لي شحال داير. اللي ما بغاش ياكل. هادي بشحال؟ هادي بشحال؟ هادي كرموسه عربوده بشحال هادي؟ يلا نتحداكم بشحال هادي؟ هادي بشحال؟ 5 دراهم خويا. اش جات الناس عرفتي بشحال هادي؟ 15 درهم. والحمد لله طبيعية وفي بلادي. لعبتي نيويورك كتاكلها ب 50 اورو. الحمد لله. صافي غندوي عليه زين. اصلا اش كيدير هاد الكربوس هذا؟ واش فيه شي فيتامين؟ انا اصلا فاش كندير جدريه كنت كنخاف منه على قبل الشوك، واخا كينقي ليا كيلصق فيا الشوك ماعجن كنبقى نتشخوش. ما زايد ناقص. انا شريتو اليوم باش نطاكي بيه المدى شي لعيبات، ما فيه لا فيتامين واقيلا لا والو، عنده شي جمعيات ما فيه والو. شي حاجة اللي ما عجبتكش ما تشريهاش. رخي اصاحبي. عقلتو نهار العشواني قال لكم شعل الضو شعل الضو حل ما يتحل ما. طبعا مازال غتفهموا هذيك من بعد. كيخربق حاجة كان كيخربق يشعل الضو تخربق علينا. لا صاحبي عقلية ديال بن كيران. شعل الضو يشعل الضو وحل الماء يتحل الماء. سير صاحبي راه اثيوبيا ورواندا وما يقولوش هاد الهضرة. ولكن الحمد لله بلادنا عارفه اش كدير. اخنوش راه عفريت كيخدم. بعد ما باقي ما عرفتش رئيس حكومة شكون يكون. وصعيب هذا مهري. انا بعدا الله الوطن الملك. خليتي ميري غادي يقول لك معاه مال وعلاش مع هادو وغيصاحبو معاطيني الفلوس ودابا زاهيه. انا اش كنت كنصحب؟ كنت كنصحب اخنوش والسي فوزي قشع والسي وهبي، راهم في groupe واحد. الساعة شوية الصباح ولي نتفاجئ بان اخنوش راه راسو. يا خويا ما بقينا عارفين ما نديرو. ولا كنعرف الله الوطن الملك، كنعرف جلاله الملك الله يحفظو لينا، هو عارف اش كيدير. انا والله كنت غنكون معاهم لا كانوا ثلاثة، ولكن حيت هما راه الصراحة راه ديك النهار في هذيك ديال الامازيغ، حيت سي وهبي راه امازيغي وسي فوزي لا سي فوزي بزاف كبير عفريت الله يعمر دار كيخدم. اول واحد عطاه جلاله الملك المشعل وشد داك المشعل، والحمد لله وصلنا السادسين عالميا في كره القدم. راه ماشي سهلة. راه اليابان خدمت 500 عام باش توصل لهاد، ما وصلاتش، ما كايناش، ما كاينش. شكرا للسي فوزي قجع على هادشي، حيت تاق فيك جلاله الملك وانت الثقة كنتي قدها ووصلتينا. انا دابا كنت كنصحب دابا راه السي فوزي قجع والسي اخنوش والسي وهبي مع حزب واحد. دابا الصباح يلا فطرت يا واحد جوج دغمات ديال الكرواسون بحال هكا، وشربت واحد سونطورو حليب بالشوكولاط. نتفاجئ بان ما كنتش عارف. دابا انا ما نصور. دابا انا الله الوطن الملك. خليه يوصل، حيت دابا راه باقي اخنوش يقدر فهمتي. خليه يوصل. حنا مع اخنوش دابا، حنا مع اخنوش. علاش؟ حيت باقي ما سالاش المهام ديالو. تيسالي يا صاحبي ونشوفو راه العفريت خدام، راه كيخدم، ما تحقروش. راه سياسي شي اخنوش، راه عفريت، راه سياسي. ايوا اقسم بالله شي اخنوش. انا راه متبع السياسة من قديم ومتبع. اخنوش رجل سياسي كيعرف غير السياسة، خطير خطير جدا. ولكن احنا مع التداوريه. سمعت الصوت ديال الخبال.